source de tension E en série avec une résistance et une réactance synchrone XS. La réactance synchrone XS est égale à GL oméga. On a l'équation لتحت بقات ليا دابا عرفت E بقات ليا نعرف كذلك la réactance synchrone. Donc كندير deux essais, l'essai à vide et l'essai encore court-circuit. بالنسبة لl'essai à vide كنشوف واحد كورون ديكسيتاسيون كنبقى نفارييه واحد الفالور كنزيد منه كل مرة شوية كنطراسي كاركتيرستيك كتخرج ليا واحد لا زون لينيير فيها كوم اون دروات. هذيك لا زون لينيير كنحدد واحد الكورون ديكسيتاسيون اي او 0 وكنعرف القيمة او 0. كذلك في ليسي اون كور سيركوي كنشوف اي سي سي اون فونكسيون دو اي او. نفس لوبيراسيون كناخد واحد كورون صغير ريدوي وكندير واحد الفيتاس دو روتاسيون وكنقول بلي انه الالترناتور كيعطي ليا واحد الكورون ديكسيتاسيون اي او 0 نفس القيمه كيعطي ليا واحد الاي سي سي 0. بالتالي نقدر نستنتج بلي انه l'impédance Z est égale à E0 sur ICC0. Donc, XS est égal à racine de Z au carré moins R au carré. La réactance XS est généralement très grande devant la résistance R. بالتالي نقدر نستغنى عليها ونقدر نقول بلي أن l'impédance de chaque enroulement est égal à E0 sur ICC0 كتساوي XS. بالتالي نقدر ندير هاد لي دو زيسي ونستنتج لا رياكتونس سانكرون. Maintenant pour le bilan de puissance et rendement, la machine synchrone en mode alternateur reçoit l'énergie mécanique égale au couple moteur fois oméga, la vitesse de rotation angulaire, et nous donne une puissance utile هي la puissance électrique égale à racine de 3 UI cos phi في الحالة ديال l'alternateur triphasé. Maintenant bien sûr l'alternateur c'est pas une machine parfaite, donc on a des pertes constantes et on a des pertes joules. les pertes constantes ما كيتعلقوش بلا شارج، يعني واخا تزيد ليا لا شارج طلب ليا كورون كبير هذوك لي بيرت كيكونوا كونستانت في حدود انه تكون لا فيتاس دو روتاسيون كونستانت. كنلقاو هاد لي بيرت كونستانت هما لي بيرت ميكانيك بي ام اي لي بيرت دون لو فير بيرت فير. بالنسبه لي بيرت بار افي جول كنلقاو كيتعلقوا بلا شارج بيان سور، يعني كيتعلقوا ليا بالكورون. كنلقاو دون لاندكتور يعني الروتور كنلقاو لي بيرت جول اكسيتاسيون كيساويو ليا U excitation مضروبة في I excitation. bien sûr هنا الكورون كونتينيو. و دون لاندوي يعني ستاتور كنلقاو بلي لي بيرت جول ستاتوري كيساوي ليا 3 على 2 فوا ار كبيرة I او كاري. هنايا ار كبيرة ماشي هي لا ريزيستونس دان انغولمون، اتونسيون هنا كنهضروا على لا ريزيستونس اونتر لي بورن دو لالترناتور، يعني ما بين الاقطاب وما بين المرابط ولا ديال الالترناتور. يعني كتشد لا فاز اللي كتخرج الاولى L1 و L2 وكتعبر لا ريزيستونس هي لا ريزيستونس كرون ار. او في الحاله ديال الكوبلاج ايطوال هذيك لا ريزيستونس هي 2 فوا ار، يعني ديك ار صغيره هي ديال لونغولمون مفهوم. وبالنسبه للكوبلاج تريونغل كتلقى هذيك لا ريزيستونس اونتر دو بورن كتساوي 2 sur 3 fois la résistance de chaque enroulement. إلا جيت تقول quel que soit الكوبلاج كيما بغا يكون كوبلاج البيرت جول ستاتوري كيساوي 3 على 2 مضروبة في لا ريزيستونس اونتر لي بورن. عقل مزيان في ليكزامان يقدر يقول لكم عندك لا ريزيستونس اونتر لي بورن كتساوي قدا، ويقدر يقول لك لا ريزيستونس دو شاك انغولمون كتساوي قدا. اوكي
هنا الا قال لك لا ريزيستانس دو شاك اونغولمون غادي تشوف حتى ديك الساعه الكوبلاج كي داير. اوكي مي الا قال لك لا ريزيستانس اونتر لي بورن كالكو سوا الكوبلاج، يعني الكوبلاج ايطوال ولا تريونغل غادي تضرب 3 سير 2 مضروبه في ديك لا ريزيستانس فوا اي او كاري. غادي نشوفو هادشي في تمارين ان شاء الله. دونك هنايا في الاخير كنشوفو لو روندومون هو لا بويسونس اوتيل، هي لا بويسونس اللي كتستافد منها لا شارج، هي لا بويسونس الكتريك تيغال راسين دو 3 يو اي كوس في مقسومه على لا بويسونس دونتري ولا لا بويسونس ابسوربي بار l'alternateur اللي هي لا بويسونس ميكانيك تيغال لو كوبل ميكانيك فوا لا فيتاس دو روتاسيون اونغولار. الا جينا نوضح داكشي مزيان غادي نقولو بلي لو روندومون تيغال la puissance électrique sur la puissance électrique ou bien la puissance utile plus la puissance ou les pertes mécaniques plus les pertes fer plus les pertes joule rotoriques plus les pertes joule statoriques.